السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جيتكم بدرس مهم جدا وهو درس لي ليميت، وغنبداو ان شاء الله باذن الله من البسيط للاصعب. وهو عموما في الرياضيات ما كاينش الاصعب، هو كاين التمكن من الشيء. يعني تمكنتي من البسيط غادي تكون متاكد انك غادي تكون متمكن من الاصعب، ما غيبقاش يجيك صعيب، غيبدا يجيك عادي بحال البسيط، بحال غيجيك عادي جدا. غتشوف الحاجه غادي تخرجها. غنبداو بالليميت الاولى اللي هي ليميت ديال اكس كون اكس طون فيغ موان لانفيني ديال 2 اكس او كوب موان 5 اكس او كاري بلس اكس بلس 1. وان شاء الله عرفنا باللي انه تناخدو ديما بحال هذه الليميت، تناخدو الليميت ديال الاكس اللي فيها الاس او الباور الاكبر. فين هو اللي كاين الباور الاكبر او الاس الاكثر ديال اكس؟ هو 2 اكس اس 3. ها اما من بعد هادو شنو تيوقع؟ بحال تيتلغاو، ما تنخدموش بهم لانهم الاغلبيه لهذا اللي الاس ديالو هو الاكبر. وتنكتبوا في هذه الحاله ليميت ديال اكس quand x tend vers moins l'infini ديال 2x au cube ياك، وتنعوضوا الاكس بالموان لانفيني ياك. اذا واحد القاعده بعداك بين قوسين، ناقص ناقص في ناقص تعطينا زائد ياك، في ناقص تعطينا ناقص. هنا x au cube، اذا ناقص في ناقص ناقص في ناقص زائد في ناقص، اذا موان لانفيني تعطيك موان لانفيني او كوب تعطيك موان لانفيني. اذا ملي تعطيك موان لانفيني بغيتي نحيدو هذه، اذا تعطيك موان لانفيني ياك مضروبه في 2، اذا الناتج هو موان لانفيني. هذا هو الناتج. ننتقلوا للليميت الثانيه اللي هي ليميت ديال x كون x طون فيغ موان لانفيني ديال x او كاري بلس x موان 1 على 2x او كاري بلس x. اذا شنو غادي غنديرو بحال اللي درنا هنا، غير هنا كان عندنا سطر عادي بولينوميال عادي، واش تخرج لي ما عرفتش علاش، على العموم. ومن بعد هنا عندنا بسط ومقام، عندنا دينومينيتور وعندنا نوميريتور ودينومينيتور. اذا الليميت ديالاش ديال الاس اللي عنده اس الاكبر، الاس اكبر كون اكس طون فيغ موان لانفيني ديال اكس او كاري على 2 اكس او كاري. هنا غادي نختزلوا باكس او كاري، شنو غادي يبقى لنا؟ غادي يبقى لنا 1 sur 2 هو الناتج. غادي ننتقلوا لواحد العمليه اخرى نكتبوها. الناتج مازال ما تولفت على هذا، ولكن ماشي مشكل هو اوكي. يلا دابا نكتبوا ليميت ديال x au carré facteur de 4 moins 2x à la puissance 4 وكل شيء على 3x plus 1 le tout au carré، كل شيء au carré، و 2x نزيد نطولو شويه هنا moins 3 le tout au cube، كله أس 3. طبعا quand x tend vers
بلس لانفيني هنا بلس لانفيني. قلنا باللي تناخدو الأس الأكبر من العملية اللي عندنا، من لا فونكسيون اللي عندنا. إذا فين هو الأس الأكبر عندنا؟ هنا في الفوق. الأس الأكبر عندنا تنضربو ديال إكسات، تنضربو إكس أو كاري مع إكس أو كوب. شتي تعطينا ياك؟ تتعطينا إكس أس 6 على بويسونس 6. وطبعا ما نساوش العامل جوج في واحد. إذا تتعطينا ليميت ديال quand x tend vers plus l'infini ديال 2x على puissance 6 ياك. ولتحت شنو هو العامل هادي؟ غادي نديرو بعداك هادي او كاري. نحيد هادي باش يبقى لي بلاصه فين نكتبها. اذا قلنا هنا اللي غنكتبها هنا ليميت ديال قلنا موان، لان ما نساوش هنا موان 2 x على بويسونس 4 x على بويسونس 2 هي موان 2 x على بويسونس 6 على quand x tend vers moins l'infini plus l'infini. ونخرجوا هذه 3x au carré. تيهمني هنا نشوف الأس الأكبر. غادي تعطيني طبعا غادي تعطيني 9x au carré ياك. ما نخرج كلشي، غنخرج غير هذه الاولى ياك. وهذه من بعد حتى هي او كوب تتعطيني 8x او كوب. ومن بعد هذه تنضربها في هذه لان هذه راه مضروبه في هذه ياك. اذا تنضربوا 9 في 8 تتعطيني 72 ياك. والاكس او كاري في اكس او كوب تتعطيني اكس بويسونس 5. هي اللي غادي نحطو هنا، غادي نحطو 72 اكس على بويسونس 5. وهنا رجعنا هذه بحال اللي كانت عندنا في العمليه هذه السابقه. غادي نختزلو باكس على بويسونس 5 لان هي الاصغر. شحال غتبقى لي اكس الفوق؟ غتبقى لي اكس الفوق ياك. وهنا غادي نختزلو بجوج، غتعطيني لتحت 36 والاكس مشات ياك 36. وما نساوش الموان ياك، الموان اكس. واذا وهنا غادي نديرو طبعا ليميت. ما تنساوش هذه راه مكتوب الليميت بلاتي غادي نديرها هنا ليميت ديال موان اكس على 36 ياك quand x tend vers plus l'infini. هذه غنحيدها لانها غلط. خصنا نكتبوها هكا بالليميت لان هذا ماشي ناتج. ما نديروش هكا، ماشي ناتج. ما بقاتليش بلاصه فين ندير الليميت. انا درتها هنا دابا. وهنا عاد غادي نديرو الناتج اللي هو موان اكس مضروبه في موان بلس لانفيني وحدها الرمز يعني بحال مضروبه في ناقص واحد. غادي كلشي يتحول لموان لانفيني ياك. وموان لانفيني على 36 تقسم الموان لانفيني على 36 ما غاديش تاثر فيها، تبقى لك موان لانفيني. وهذا هو الناتج. ان شاء الله مازال تمارين جايه مكثفه على الليميت وغادي نصعب دروس مسترسله ورا بعض. ان شاء الله غنحاول ندير 2-3 دروس في النهار باذن الله. ان شاء الله ربي يوفقنا على ذلك. وانتم في نفس الوقت ديروا التمارين، ما تبخلوش على راسكم بالتمارين. تمارين فين ما شفتوا شي عمليه حلوها. بشحال ما حليتوا العمليات الحسابيه بشحال ما تعرفوا راسكم انكم وليتم متمكنين في الدرس او في الاختصاص. مثلا في لي فونكسيون لي ليميت دي فونكسيون. كاين عاوتاني غنجيكم لي ليميت ديال الاكسبونونشال لي اكسبونونسيال، فهمتوا؟
وان شاء الله ما غادي يكون ما غتكونوا غير من الناجحين المستفيدين باذن الله. خليتكم في امان الله وحفظه، مع السلامه للدرس القادم.